السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو مهم جدا، تابع معانا للآخر عشان فيه معلومات قيمة، وما تنساش تعمل زر الاشتراك ودوس زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من قناة عالم جديد. قال الدكتور نيكولاس كوكاليز ذات مرة بحزم: سنشكل العالم. هذا ليس مجرد طموح، بل هو رؤية باي نتورك، اقتصاد عالمي لا مركزي يمكن ملايين الناس حول العالم من الاستفادة والتعدين مجانا. مع اقتراب الشبكة الرئيسية المفتوحة وظهور العديد من المزايا العملية، فإن باي لا تكتفي بالكلام بل تطبق ما تقوله. نغير حياة الناس، نسد الفجوة المالية، مع نبني الثقة وننشئ مجتمعا ونتيح الفرص. هذه اللحظة تاريخية يا رواد، دعونا نشكل مستقبلا أكثر إشراقا. مع باي نتورك نشهد أكبر عملية انتقال للثروة في تاريخ البشرية، ومعظم الناس لا يدركون ذلك بعد. ولكن بالنسبة لمن يواكبون بالفعل موجة التكنولوجيا الجديدة واللامركزية والقيمة الرمزية، فإن التحول واضح وضوح الشمس. أي العملات الرقمية يمكن أن تكون عملة مستقرة. يشهد الوضع العالمي الحالي حرجا بالغا، فقد تأثر معظم الدول بزيادة الرئيس الأمريكي ترامب للرسوم الجمركية، وهناك احتمال كبير للانتقال من حرب رسوم جمركية إلى حرب عملات. وإذا ظلت هذه القضية دون حل، فقد نواجه خطر الصراع العسكري. يصادف شهر يونيو استحقاق الدين الوطني للولايات المتحدة البالغة 6.5 تريليون دولار، وستكشف الولايات المتحدة سبل إدارة هذا الدين الوطني الضخم من خلال العملات الرقمية. ويهدف قانون جينيس ACT الذي طرح في 4 فبراير 25 إلى توفير الوضوح التنظيمي الضروري لمصدري ومستثمري العملات الرقمية المستقرة. وتستخدم العملات الرقمية المستقرة وهي رموز عملات رقمية مرتبطة بقيمة العملات الورقية التقليدية مثل الدولار الأمريكي على نطاق واسع في كل من اقتصاد العملات الرقمية والأسواق المالية التقليدية. ورغم تزايد اعتمادها، لا تزال العملات المستقرة تخضع لبيئة تنظيمية غامضة، مما يسبب حالة من عدم اليقين للشركات والمستهلكين على حد سواء. مؤخرا أشار الدكتورة تشونغ ليانغ، قوة عالم السياسة الحاصل على دكتوراه من جامعة يل وهو من أصل تايوان صيني، إلى أن القيمة السوقية لبيتكوين تبلغ تريليون دولار وإنها غير مستقرة. وبالمقارنة فإن القيمة السوقية المجمعة لعملتي اليو اس دي كي واليو اس دي تي لا تتجاوز 230 مليار دولار. لا تستطيع أي من هذه العملات الرقمية تلبية احتياجات الدين الوطني الأمريكي بشكل كافي، إذ لم تتطور عملة باي إلى عملة مستقرة. بحلول يونيو فمن غير المرجح أن تتمكن أي عملة رقمية موجودة من العمل كعملة مستقرة لمعالجة التخلف عن سداد الدين الوطني الأمريكي في يونيو من هذا العام. وقد يؤدي هذا إلى أزمة كارثية في الأسواق رأس المال. صرح الدكتور جو بان، مجلس الاحتياط الفيدرالي لم يعترف بعملات بيتكوين أو يو اس دي تي أو يو اس دي كي كحلول مستقرة فعالة لأزمة الدين الوطني الأمريكي، نظرا لعدم استقرار بيتكوين ولعدم كفاية رأس مال اليو اس دي تي أو اليو اس دي كي. يبدو أن حكومة الولايات المتحدة تحاول إدارة دينها الوطني من خلال العملات المشفرة، ولكن حاليا لا توجد عملة مشفرة قادرة على معالجة هذه الأزمة بفاعلية. برأيي عملة باي هي الوحيدة القادرة على القيام بهذه المهمة. الوضع الحالي مسؤوليات كبيرة علينا لتغطية الدين الوطني الأمريكي باستخدام سعر الجي زي في. نحتاج إلى أكثر من 200 مليون باي. يبلغ إجمالي باي المتاح حاليا حوالي مليار و800 مليون دولار. بالإضافة إلى ذلك سيتم قريبا قفل كمية كبيرة من باي تلقائيا لمدة 3 سنوات عند استحقاقها، حيث اختار معظمنا قفل باي بنسبة 100% أو 90% خلال تلك المدة. إذ لم يقم رواد التعدين بقفل باي الخاصة بهم، فسيكون معدل التعدين بطيئا للغاية. عندما يقررون قفل عملة باي الخاصة بهم، فلن يكون لديهم خيار القيام بذلك إلا بنفس السعر والشروط السابقة. من المتوقع أن يصل إجمالي المعروض المتاح من عملة باي إلى حوالي 2 مليار بحلول يونيو 25، ومن هذا المبلغ
يمكن تخصيص 10% لمعالجة الدين الوطني الأمريكي، وهذا يترك لنا $1,800,000,000 عملة باي متاحة للتداول العالمي. هدفنا الرئيسي حاليا هو إثبات قدرة باي على الحفاظ على الاستقرار في سوق الصرف كما يتضح من الGCF. علاوة على ذلك ستطبق سياسة الCT هجرة أكثر صرامة. حاليا مجتمع باي هو الوحيد الذي لديه القدرة على تثبيت سعر عملة باي في سوق الصرف. يدعم مجتمع الGCF باي أتيح أكثر من 6 ملايين نقطة بيانات الGCF على مدار ما يقرب من 3 سنوات. الآن يجب أن نتحد لمساعدة سوق الصرف على إثبات أن العملة يمكن أن تكون مستقرة عند الGCF بالطبع، لكن يتم الاعتراف بها كعملة مستقرة. هناك متطلبات وشروط إضافية. أعتقد أن مسؤولية معالجة هذه الجوانب تقع على عاتق الCT، وأعتقد أنهم قادرين على ذلك، بينما يجب علينا كرواد التركيز على قيمة وسعر الGCF. فالرواد والCT ضروريان لتحقيق وضع العملة المستقرة. تاريخيا غالبا ما نشأت الصراعات العسكرية من تحديات اقتصادية وتجارية ونقدية لم تحل. تواجه الولايات المتحدة حاليا وضعا صعبا. هذه المشكلة ليست حكرا على الولايات المتحدة، فالعديد من الدول الأخرى تواجه أيضا صعوبات تتمثل في ارتفاع الأسعار وارتفاع معدلات البطالة. هذا يؤكد الحاجة الملحة إلى عملة مستقرة للمساعدة في معالجة القضايا. علينا أن نواجه التحديات ونفكر فيما يتجاوز مصالحنا الفردية لتحقيق العظمة. علينا أن نحافظ على منظور واسع ونغرس الحكمة. بمجرد تحديد أهدافنا من الضروري أن نفهم كيفية تحقيقها. يجب أن نكون شاملين ونتوصل باحتراف وندعم بعضنا البعض من خلال تشجيع ودعم بعضنا البعض. يمكننا توجيه طاقتنا بشكل مثمر. أأمل أن يتمكن جميع أعضاء مجتمع باي نتورك من التركيز على هذه اللحظة التاريخية. حاليا لا توجد عملة رقمية أخرى مؤهلة كعملة مستقرة لمعالجة قضايا استحقاق الدين الوطني الأمريكي في يونيو 2025 وما بعدها، والوقت عامل حاسم. ومع ذلك فإن باي جاهزة. كل ما نحتاجه هو توحيد المجتمع خلال هذه العملية. يكون للرواد أدوار محدودة، وتقع على عاتق الCT مسؤولية تتعلق بطلب الحصول على وضع العملة مستقرة. أعتقد أن الدكتور نيكولاس سيتناول هذه المسألة في فعاليات إجماع 2025، حيث سيكون الوضع الرئيسي للمناقشة هو العملات المستقرة والتنظيم. يحتاج كل من الرواد والCT إلى التعاون لضمان نجاح عملة باي المستقرة مع الGCF. دعونا نضع هدفنا المتمثل في تحقيق الشبكة المفتوحة نجاح بحلول 28 يونيو 2025. يهدف هذا الهدف إلى تحفيز جميع رواد المجتمع على العمل الجاد والتوحد من أجل عملة مستقرة في سوق الصرف واعتماد الGCF في النظام البيئي. يرجى ملاحظة أن هذا الهدف ليس إعلانا من الCT، ومع ذلك إذا بذلنا جهدا جماعيا فسيساعد ذلك على تسريع تقدم الشبكة المفتوحة للكور تيم. من المهم أن نتذكر أن الكور تيم والرواد شركاء أساسيون في هذا المسعى. علينا أن نتكاتف ونواجه التحديات كفريق واحد.